ما رح نتخطاها، أنا ما رح أتخطاها أبداً. عم تتلاشى هالقضية وكأنها شيء عم ينحكى فيه ومضى. لك يا حبيبي أنا راحت بنتي يعني تعال شو بنتي. أنا عمري 70 سنة، من سنة الشهر أنا هون، خلقت هون بهالبناية بهالطابق فوق. نطروني تصير 70 سنة تيهجروني من بيتي. عامل العملية كنت بعيني مي زرقاء، كان ترم أقطر، حملت القطرة وظهرت على الباب، طلعت لقيت دخلي سودة على البور، فتحت الباب وظهرت عم بحط المفتاح تقفل وما حسيت غير ضغط زتني مع صوت، مخي نزول اجري تروح، بلا مشي بلا سيلولار بلا شيء، والتراب حاط ايدي على راسي والتراب والبحث كله، جرحت راسي من هون واجري وايدي كله مورم مرمين. قمت طلعت لقيت البيت مهبط، عم شو هيدا المهبط؟ عم انفجار بالبيت، الدار قاشت، اوضه النوم قاشطه، فتت على الازاز وعلى الردم، جبت مشيتي ونزلت على الدرج، ونزلنا بعدين على الشارع لتحت، شفنا الويلات تحت، ويلات يعني شيء ما بصور، اللي كامش راسه، اللي كامش بطنه، اللي كامش ايده، اللي الصليب الاحمر ماري عم محمل 7-8 معه، دخيلك طلعنا معك. كنت عم بحكي على التليفون مع أختي قاعدة على المدور، قالوا لي إنه على البور الانفجار. أنا قلت إذا نحن بالأشرفية هيك صار يعني أكيد جوزي مش عم برد لأن على التليفون، لا تليفون البيت ولا سيلولاره. نحن ونازلين وصلنا عساسين، العالم كلها دم، يا عذرا يا عذرا عن جد ما بقدر خبركم شو شيء ما بينوصف. صفينا على الحكمة، نزلنا بالردم وبالتعتير على الإزاز على هيدا، بس وصلت على الدرج شفته ارتحت يعني انه بعده طيب، بس طلعت بالحي وبالمنطقة عن جد دمار شيء ما بينوصف راح كل شيء حطيناه، يعني كل شيء عمله جوزي وكل شيء هيدا ما في شيء بقى هيك بثانية واحدة راح البيت عنا. اخترب البيت. تصور لك هي وامها وخيها بالبيت، لك كانوا على البرندة هن ما صاروا شيء وهي كانت جوا. قالت تسامر فجأة صار انفجار، وقت انا تحت يعني مش عرفت صار بدي لك بدي اطلع على البيت ما بقى اقدر اطلع يا زلمه، حطيتها على السلم الله لا ارجيك هالشوف اللي انا شفته قدام، وقعت تطلع وقت هيك وقعت تطلع روحها يا زلمه. شو بدي اخبرك وقت دخلت على المستشفى اذا بتشوف الشوفات اللي انا شفتها 7 ايام وانا قبلك مرتي ما بعرف وين، ابني ما بعرف وين، عندي ابن خالتي بالرحاب اخذ اياه على بيته، في الصبح ما الاقي بنتي حد مني، يعني صعبة الاقي صعبة. يمكن اذا انت اب او خي او عندك ولد خي بتعرف بتصير تبكي، شو بدي اعمل طيب؟ تبكي يوم ويومين ما فيك تنسى يعني عرفت؟ بقعد هيك بتطلع لي بوشي، لكن بروح على الشغل بتطلع لي بوشي، يعني كرهت الدنيا كلها عرفت؟ كرهت الدنيا كلها، ما بقى يعني في طريق لحتى امشي فيه، بنزل لتحت بالشخصة هيك تقول لي بابا ساعدني وانا ما اقدر اعمل معها شيء، ما اقدر اعمل معها شيء. ضاق اكل ضرب على راسها، اكل ضرب على الروايه، اكل ضرب على ايدها، هي ايدها برمت فيها يا زلمه. هيدا صار هون، انا جاي من بلد لحتى اعيش عائلتي عرفت؟ خسرت بنتي بهالبلد. ضحايا، اشلاء، جثث، دمار، حرايق، امبولانسات، دفاع مدني. صرت مثل اي شخص يمكن ناطر يطلع خيه، وانا كنت اكيد مش رح لاقيه، اكيد مش رح لاقيه حي بعده. فبدأت رحلة العذاب والقهر، وضليت بالمرفق من اول يوم، تاني يوم، تالت يوم، تقريبا 10 ايام، لبعدين بتفاجأ للأسف انه هو كان بمستشفى وما حدا عارف، يعني اخدينه جثة مثل رفقاته. لك هالمصيبة هيدي 200 واحد ماتوا هيك، ما بتلاقي واحد من السياسية عم يحكي عنه، ما حدا من السياسية ما دولهم شمع. لا نحن تشكينا اصلا، ما بنسامح حدا تشكينا على الدولة مع نقابة المحامين. تنشوف كيف الله بشد ايدهم للثوار، بنرتاح ان شاء الله. يا ريت ان شاء الله يا ريت. قالوا لي قال شو ما تبيعوا حدا وما بدنا نبيع، شو بنعمل؟ لا منبيع ولا هن بدهم يزبطوا ولا شيء، يعني مش عم بفهم.
تاركيننا هيك الآثار ما معها، بس هن شاطرين يسرقوا. بنايتنا كتير مضررة، إنه صنفوها أثرية للبناية. طب هن الآثار مش قادرين يعملوا شيء. شو بده يعطوا؟ ما بعرف. أي 20 مليون شو بيعملوا لنا يعني؟ هيك 2000 دولار شو بده يعملوا؟ براد ما بيجيب له. انا ما بيتعوض لي، ما فيك بتروح تجيب انت بنت مثلها، شو بدي يعوضوك؟ ولا مال الدنيا كلها يا محلى. في كذا جمعيه بيعطوك كرتوني بيضحكوا عليك، لك يا حبيبي انا راحت بنتي يعني تعال شو بنتي، ولا مال الدنيا كلها بيعوضوا ضفر من بنتي. من الدوله ما حدا حاجه، ما حدا قال لي مين انت. هذيك اليوم من شي جمعه بتقول لي مدامتي بتقول لي سامر في درك قدام البيت. اوكي حملت جبت بالموتورتي وجيت لهون. قال انت ما بيطلع لك شيء. قلت له ليه؟ قال انت ما كنت ساكن هون، نحن عم نعوض قبل الانفجار. قال لي انت بيعوضوا لك على البور ما حدا قال لي مين انت، ما حدا يطلع فيه، ما حدا يعني اللي هو تضرر من هالانفجار بتعتقد انت اخترب بيته، اللي ما راح له حدا راح بيته، واللي ما راح لبيته راح حدا ما بيعرفه بسببكم، هو صار في هيك. فالمفروض انكم تساعدوا. نحن بس عنا ثقة بالقضاء ومننتظر لحتى يطلع القرار من القاضي فادي صوان، وعلى ضوءها بنشوف شو بصير. وهيدي القضية ما بعتقد رح تنترك. أنا كل يوم بدعي عليهم، كل يوم بدعي عليهم، صدقني. ما بحياتي بدعي على حدا، بس هلا عندي كل يوم بدل ما أقول المسبحة عم بدعي عليهم، صدقني. يصير فيهم أكتر ما صار فينا، هن ولادهم أكيد هن إلهم يدية من كبيرهم. مش مصدق، لا بتعرف مش مصدق لأن انت بنت ميتي. هاي مفكر انا راحت الشق مثلا مسافره وترجع لعندي، مش مفكر انتم